نادي حمام. اكيد يعني ديما مقابله حمام ديما تكون صعيبه، surtout كيما لعبوا اليوم، défense كانت قريبه برشا لل gardien، كانوا واقفين مليح، قلقونا من الاول، لكن بشوية بشوية عرفنا كيفاش نتعاملوا مع الماتش وعرفنا كيفاش نجيبوا الخطر ونخلقوا les occasions. الحمد لله جاء الهدف اللي سهل لنا من بعد المأموريه وقعدنا نجريو في الماتش كما احنا نحب. معناها نادي حمام الانف معناها برشا سبت مشاكل حتى في الماتشات اللي قبل مع النادي الافريقي، معناها قعدت عندكم في مخكم قبل ما تلعبوا الماتش اليوم؟ ليه ليه، بالنسبة لنا احنا كل ماتش وماتشوه. اليوم عندنا 3 points، خذيناهم 3 points، ماناش نحسبوا حمام الانف ولا مستير ولا، صحيح كل مقابله وخصوصياتها، لكن بالنسبة لنا احنا عمليهم مشى في عمليهم السنة، توا بدينا objectif جديد وبرشا ملاعبيه جدد، donc بالنسبة لنا احنا كل ماتش وعنده خصوصياته، وهذاك علاش كما قلت لك 3 points نتاع اليوم مهمين برشا باش يخليونا نخدموا اكثر مرتاحين نحضروا ماتش قروان. الطموحات كبرت زهير، يظهر لي حتى معناها faux pas ما عادش ممكنة في النادي الافريقي. ايه، هما راهو كي نحطوا des objectifs يتحطوا من اول العام، ما يتحطوش من توا. مش توا باش نجيو في ال journée الثامنة ولا التاسعة نقولوا راه مش نلعبوا على ال championnat. من اول العام عندنا des objectifs نلعبوا les premiers rôles. اليوم موجودين الاولى، مازالت قدامنا برشا خدمه، ال championnat مازالت بعيده، ان شاء الله نخدموا على رواحنا وان شاء الله ماتشات الجايين يكونوا خير ان شاء الله. ان شاء الله.